كرم البيك 24/2/2013. سنة تلفت لأجلك يا بابا عمرو.